بيض تاع الحوت مشرمل. اذا كليتوه من قبل بصحتكم، واذا ما تعرفوش ايا نديروه كيف كيف. السلام عليكم. البيض تاع الحوت غني بزاف بالكالسيوم. هذا البيض تاع ال thon تجي كبيرة ويقطعوه des morceaux. نوجدو تشرميله، نديرو فلفل دريس، فلفل عكري، كمون، ثوم، ملح وشوية خل، ونخلطوهم كامل. ال morceau تاع البيض تاع الحوت نشلوه مليح ونقطعوه طرف، نحطوه في هذيك la marinade اللي درناها تشرميله ونخلوه نص ساعة. في طبسي واحد اخر نحطو مغرف تاع ماكله هريسه وربع كاس خل. نحكمو كل morceau ندخلوه في هذاك الخل اللي بالهريسه، من بعد نرمدوه مليح في الفرينة ونقليوه، نحمروه مليح من زوج جوايه، ومن بعد كي نخرجوه نزيدو نعاودو نغطسو كل حبه في الخل مع الهريسه ونقدموه. البيض نتاع ال thon تجي une pièce كبيرة، c'est pour ça يقطعوها en tranches، sinon الاخرين يجي على شكل ورقة. شهية طيبة وفي امان الله.